ميلانو من انتاج مجمع معامل ومعارض الشمري للاثاث العراقي. طبعا سعر هذا الموديل مبدئيا 3,150,000 فقط، شامل الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق. طبعا هذا الموديل يكون ضمن وجبة الدرجة الاولى وضمن وجبة الاصباغ ال clear matte المطفي. نقصد بال clear matte المطفي يعني بدون لمعة، اللون بندقي. طبعا الوجه يكون صاج طبيعي 5 ملم، الداخل 4 ملم، قواعد بلوك، الظهر چرچوبه، الحامل هذا كله يكون خشب زان، الاكتاف كلها تكون خشب زان، التاج مال الچربايه، التاج مال الكنتور، زاوية الملابس، بيت تواليت كله يكون خشب زان. قياسات الكنتور: عرض الكنتور يكون 3 امتار ونص، ارتفاع الكنتور 2.70 سنتيم، الزاوية مال الملابس العرض مالته 125، بارتفاع الكنتور مجموع ضلع كامل كنتور وزاويه 4 امتار و75 سنتيم بالضبط. يكون بهذا الشكل. الخانة الاولى اشتغلنا لكم اياها بهذا الشكل، يكون هنا بورة علاقه، الارضية تكون block board 18 ملم، الظهر چرچوبه، اضافه الى ملحق بالاعلى. اما بالنسبة للخانه الوسط فاشتغلنا لكم اياها تكون رفوف عدد 2 وخانات عدد 3، اضافه الى مجرات عدد 3 اسفل الابواب. بالنسبة للمجرات كلها تكون تحفير بالخشب. الخانة ما قبل الاخيرة اشتغلنا لكم اياها بورة علاقه، نقدر نقطعها حسب طلب ورغبه الزبون. الزاوية مال الملابس ملحق بارتفاع الكنتور، العرض مالته يكون 125 بارتفاع الكنتور. اشتغلنا لكم اياها بورة علاقة، العرض مال الزاوية الصفحة يكون 60 سنتيم يعني بعرض الكنتور. كومد الجزامه يكون مجر بالاعلى وابواب اثنين بالاسفل، ميز العفو الچربايه، التاج العالي والناصي هذا كله يكون خشب زان، دوشمه خياط مثل ما واضح بالتصوير. كومديات عدد اثنين ايمن وايسر، كل كومدي يحتوي على مجر بالاعلى وباب بالاسفل يكون بهذا الشكل. ميز التواليت ابواب عدد اثنين ومجرات عدد 3 يكون بهذا الشكل. موديل ميلانو متوفر حاليا داخل مجمع معامل ومعارض الشمري الاثاث العراقي. سعر هذا الموديل 3,150,000، شامل الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق. انتظرونا، عندنا اكثر من 70 موديل داخل الصفحة، وان شاء الله الموديلات بالايام القادمة راح تنزل موديلات جديدة مختلفة عن الموديلات اللي نزلناها. وتعرفون احنا مجمع معامل ومعارض الشمري ما ننزل شيء موجود او مطروق متوفر بالاسواق، دائما نحب نكون احنا مختلفين، وان شاء الله مختلفين بكل شيء بالاسعار وبالموديلات اللي متوفرة داخل المجمع. انتظرونا بالموديلات الجاية. العنوان: واسط العزيزيه، شارع العام، مجاور محطة وقود الدرزي. اما الفرع الثاني اللي كان في بغداد، تقاطع النهروان، مقابل مطعم السجاد. ننوه انه خدمة الشد والنقل مجانا الى جميع محافظات العراق.